سلام، نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. لا فيديو ديال اليوم بغيت ناكد فيها واحد القضيه على بالنسبه كيفاش الناس اللي جاتهم المرحله الاولى والثانيه والثالثه وجاهم شي مقترح وداروا اقبل بشكل نهائي، يعني الناس اللي بغاو يتسجلوا في المدارس ويبداو القرايه ديالهم ولا كيتسناو يبداو القرايه ديالهم. فبالنسبه لهذا الشيء متعلق بتوجيهي، منصه توجيهي، كنهضر على لينسام لينسا لينساد. كنهضر على لو ستي لي فيستي. نتمنى نكون ما نسيت حتى شي حاجه. المهم هاد المدارس اللي في توجيهي هما اللي متعلقه بهم، وحتى لو ان سي جي نسيتها. فهاد المدارس اللي تقبل في شي حاجه، مثلا جات ولا سي وكان باغيها ودار اقبل بشكل نهائي، كنعاود ناكد على اقبل بشكل نهائي، حيتاش ماشي اي واحد دار جاكسبت مي جو ريست كونديدا اون ميور بروبوزيسيون ولا اقبل وكنتسنى شي حاجه ما احسن راه كيطلع سميتو في لا ليست. لا، اللي كطلع سميتهم في لا ليست هما الناس اللي داروا اقبل بشكل نهائي. فكان قبل كان خرج بلاغ على حساب الباك، كانوا قالوا انه بمثابه انك ملي كتقول اقبل بشكل نهائي فهو بمثابه انك كتقول بحال تسجلتي في ديك ليكول. وكانوا دي سيت دي زيكول خرجوا مواقع باش ديروا لا بري انسكريبسيون بحال لينسا ديال تطوان اتسيتيرا. كانوا بزاف ديال المدارس داروا هذه القضيه. شي مدارس، المهم لينسا كنظن ديال تطوان، كانوا بعض المدارس هكا داروا ديك القضيه ديال انك دير لا بري انسكريبسيون عفوا. اما دابا فهما قالوا باللي خصك تحط الباك كما كتشوف. لا دات ليميت هي لو 2 اكتوبر، يعني خصك الماكسيموم لو 2 اكتوبر تكون حطيتي الباك ديالك. وهاد القضيه بغيت نشير ليها حيت في الفيديو السابق بزاف ديال الناس كان عندهم واحد ما فهموش واحد القضيه بالنسبه للباك. اللي ما قدرش يسافر مثلا ويمشي يحط الباك عفوا ديالو في شي مدينه اخرى، فمن الاحسن يحطها في يعني كانت عنده اف اس تي في مدينته يدفع الاف اس تي، كانت اس تي اس تي. يعني لا كانت المدينه ديالو فيها لو اس تي يدفع لو اس تي، كانت اف اس تي يدفع الاف اس تي. يعني المدارس اللي كاينين في موقع توجيهي فقط هما اللي عندك الحق فيهم تحط فيهم البكالوريا ديالك. هادشي اللي كاين بالنسبه للباك. فهذا نظرا للظروف اللي كتمر منها، كيمر منها زعما البلاد ديالنا وداكشي على حساب كورونا، فهما داروا هذا الحل، يعني كحل زعما باش ما تديرش ما تسافرش وما تمشيش لمدن موبوءه. ولكن انا بالنسبه ليا قضيه مزيانه باش انك زعما ما تعرضش نفسك للخطر، ولكن او ميم طون فيها واحد السلبيات اللي بزاف ديال الناس قالوا لي يقدر مثلا يقدر يتوضروا لهم الدوسي ديالو. يقدر فهمتي هما راه كيتكلفوا ملي كتحط الدوسي ديالك في دوك المدارس اللي كاينين في توجيهي، فراه هما كيتكلفوا بهذيك الحاجه وكيكملوا هما لا بروسيدور ديالهم هما اللي كيكملوها. الوغ كو الاخرى كتمشي تحط الباك ديالك بايديك، يعني كتحطها في ليكول وكتاكد بانك راك تسجلتي وحطيتي الباك ديالك. فبالنسبه لي هذه احسن، ولكن اللي ما عندوش اختيار فحتى الخيار تاني مزيان. بالنسبه للتاريخ راه قلت لكم من 30 حتى ل 2 اكتوبر عندكم الحق، يعني من ورا المرحله الرابعه عاد غادي يكون الموعد ديال البكالوريا. يعني الناس اللي غادي يبانوا كيف ما شرحت في الفيديو السابق ما غادي يخواو لي بلاص حتى المرحله الخامسه، لان عاد غادي يكونوا لي بلاص ديجا تحطوا وغادي يبان غي افيشيو في المرحله الخامسه نهار 4 في شهر 10، يعني من بعد يومين على الناس اللي حطوا الباك ديالهم. فهادشي اللي كاين. وبالنسبه للناس اللي تقبلوا وداروا اقبل بشكل نهائي كيسولوني اسئله كيفاش انا غادي نسجل كيفاش انا غادي ندير. فكنقول لكم دخلوا لجوجل كتبوا المدرسه ديالكم وغادي يخرج لكم، غتدخلوا ليها غتشوفوا لي زاكطواليتي. مثلا انا غادي نعطيكم مثال هنا، جبت على سبيل المثال بزاف ديال لي زيكول، جبت لو ستي لينسا لينسا دو فاكولتي ولا فيستي. حاولت نجيب بزاف ديال الامثله باش تفهموا معايا هادشي. تبعوا معايا. مثلا انا دخلت لو اس تي ديال بني ملال، كندخل جوجل تو سامبلومون كنكتب لو اس تي بني ملال، كيخرج لي انا كيخرجوا لي في لي زاكطواليتي هما هادو اللي كيكونوا في لاباج لا بريمير باج. كندخل هنا كنلقى يعني نوفوتي يلاه لاحوها دابا مع 8 ليست دي كونديدا ادمي ا لو اس تي بني ملال دوزيام فاز. كنقول لكم تعاودوا تاكدوا اليوم حيت راه بزاف ديال لي زيكول لاحوا اليوم. زعما الناس اللي تقبلوا بشكل نهائي، فاي واحد كيدير اقبل بشكل نهائي راه كيطلع في لا ليست اوتوماتيكمون. غير هو كتاكد من سميتك انها كاينه في لا ليست، لا يوقع شي غلط يوقع شي حاجه
كتشوف راسك في لا ليست. فكاين بعض المدارس داروا لا بري انسكريبسيون في البلاغ نيت، يعني في لاكطواليتي اللي كاتبين الا كانوا باغي لا بري انسكريبسيون راه كيكتبوها، الا ما كانتش راه غادي تسنى حتى الموعد المحدد وغادي دير غادي تمشي تحط الباك ديالك في هذيك ليكول. فكيف ما كتشوفوا هنا بالنسبه لو اس تي بني ملال، فوالا كاينين الاسماء اللي طلعوا اللي داروا هادي في لا دوزيام فاز. كانت خرجت ديجا في ديال لا بروميير فاز شحال هادي، دابا اليوم خرجت لا دوزيام فاز. بالنسبه للناس اللي في لا دوزيام فاز داروا جاكسبت ديفينيتيفمون، فراه خرجت لا ليست ديال لو اس تي، فدخلوا شوفوها وشوفوا سميتكم واش كاينه فيها. بالنسبه مثلا عندي هنايا لو اس تي، لو اس تي مثلا ديال اس في كنظن. فكتدخلوا هنا كتلقاو عاوتاني هنا لانسكريبسيون، المهم كاينه هنا غادي تلقاوها هنايا، غادي تلقاو ليست دي زادمي عفوا على ستي دو صافي بروميير و دوزيام فاز. كتدخلوا ليها حتى هي وكتشوفوا نفس الطريقه، راه كتيليشارجيو هادشي وكتشوفوا واش تقبلتوا في لا دوزيام فاز. فبالنسبه هنايا كانوا كاتبين هادي شحال هادي انهم راه غوبورتي لو ديبو دو باك، مي دابا راه حطوا الموعد ديال الباك ديالكم امتى تحطوه. نفس الشيء بالنسبه للانسا ديال اس في. كتدخلوا لي زاكtualité كتلقى هنايا لانسكريبسيون ادمي فيا توجيهي. نفس الشيء يعني كتدخلوا كتلقاو داكشي في لي زاكtualité، كتلقاو يعني لا ليست دي زادمي في لا بروميير فاز. لا دوزيام فاز كتشوفوا شنو كاين، واش لاحو شي جديد. ديما كتبقاو تدخلوا لي زاكtualité ديال لي زيكول. مثلا انا دخلت هنا لينساد، فمثلا هنا لي ليست كانديدا ادمي ديال لا بروميير فاز، تقدر تكون خرجت ديال لا دوزيام فاز. المهم كلشي كيبان هنايا. المهم نتوما كتشوفوا اخر المستجدات هما اللي كتشوفوا في المدرسه اللي درتو فيها جاكسبت ديفينيتيفمون. كتبقاو ديما تدخلوا ليها وتشوفوا واش حطوا شي جديد ولا لا. بالنسبه لفيستي فكيف ما كتشوفوا حتى هنايا غادي نشوفوا باللي كاتبين مثلا امبورطون هنايا، كاتبين مثلا هنايا كاينين. كتدخلوا كتشوفوا كيكونوا مثلا لا ليست ديال لا فاز الثالثه مثلا، كتدخلوا ديروا ليغ لا سويت ولا كتبركوا على داك سميتو كيخرج لكم هكا. غادي القضيه شفتوا كيفاش هادي في لا بروميير فاز. فاذا كانوا خارجين دوزيام فاز فراه كتبان لكم هنايا، الا كانت مازال راه كتبان لكم كلشي كيبان لكم تما. فهادشي اللي كاين. بغيت نوريكم كيفاش الناس كيقول لي كيفاش انا غادي نعرف ليكول. دابا راه حطوا الموعد ديال الباك، ما عليك الا تدخل لهنايا. الا كانوا حاطين لكم راه كلشي كيكتبوه في لو سيت. كانوا بغاو شي وثائق، الوثائق كيكتبوا لك ديال التسجيل كلشي. بالنسبه لو ستيبني ملال راه كاتبين كلشي كيكتبوه في السيت ديال المدرسه اللي نتوما باغيين، غير بقاو تدخلوا ليه اشاك فوا. المهم انا وريتكم كيفاش لي زاكtualité كيفاش كتدخلوا. وانتوما راه كيكونوا طالبين منكم كيكونوا طالبين داكشي. الا قلبتوا مزيان راه كتلقى شنو الوراق اللي طالبين، شنو داكشي كيكتبوا لكم شنو خاصكم ديو في هذاك النهار. المهم داكشي كامل راه كاين في لو سيت ديال ليكول اللي نتوما معنيين بها. هادشي اللي كاين بالنسبه للفيديو ديال اليوم. ونتمنى تكونوا فهمتوا معايا كيفاش كيمشي لو سيستم ديال الناس اللي تقبلوا. ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. ما نساش قبل ما نختم لا فيديو نقول لكم ابوناو وخليو لي ولا كومونتير ديالكم زوينين، وبيان سور ما تنساوش لي لايك باش تدعمونا.